غادي نعطي دي زيكزامبل باش شويه نتمرنوا على الطريقه ديال الحساب ديال القوه. احسب القوى التاليه. عندي موان 3 هنا في هذه الحاله راه عندي تتنتمي لزد تتنتمي لي نومبر غولاتيف. في هذه الحاله عندي نومبر نيجاتيف، يعني عندي موان 3 على بويسونس 5 موان 7 على بويسونس 4 2,7 à la puissance 3 ou moins 0,2 à la puissance 5. نخلي لكم شويه الوقت باش تخدموا l'exercice. نبدا باول اكزومبل اللي هو موان 3 على بويسونس 5. طلبوا مني نحسب هاد القوه هاد القوه هذه تتكتب على شكل جداء لعوامل متساويه. يعني اول حاجه اون فوا يعطيوني نحسب القوه غادي نحاول نكتبها على شكل جداء لعوامل متساويه. يعني هي عندي موان 3 فوا موان 3 كومبيان دو فوا. عندي هنا 5، يعني غادي نعاودها 5 فوا. موان 3 في موان 3 في موان 3 في موان 3 في موان 3. بالنسبه للكالكول ديالي غنحاول نجمع كل جوج مع بعضياتهم بحال اللي تنخدموا عاده. عندي موان 3 في موان 3 هي شحال؟ موان 3 في موان 3 دو سيني اوبوزي دو سيني باغي كنحصل على سيني بوزيتيف، يعني غنحصل على بلس 9. غندير واحد البتي رابيل. الا كانوا عندي دو سيني باغي راني كنحصل على سيني بوزيتيف، يعني موان في موان ولا بلس في بلس كنحصل على بلس. الا كانوا عندي دي سيني اوبوزي باغ اكزومبل عندي الموان في البلس ولا البلس في الموان راني كنحصل على سيني نيجاتيف. يعني دو سيني باغي كنحصل على سيني بوزيتيف، دو سيني اوبوزي راه كنحصل على سيني نيجاتيف. ونكمل لا سوليوشن نتاع ليكزيرسيس ديالي. انا عندي موان 3 في موان 3 هي بلس 9 كنكتبو هي 9 فوا عاوتاني هنا موان 3 في 3 اللي هي 9 وفوا موان 3. هنايا عندي 9 فوا 9 هي 81 فوا موان 3، وبالتالي كنحصلوا على 243. ولكن لو سيني ديالي هنايا راه عندي سيني بوزيتيف وسيني نيجاتيف، دو سيني اوبوزي يعني كنحصل على سيني نيجاتيف. وبالتالي moins 3 à la puissance 5 est égal à moins 243. ودابا غادي ندوز لتاني اكزومبل اللي عندنا فيه تيطلبوا منا فيه نحسبوا موان 7 على بويسونس 4. اول حاجه كنقولوا اننا مثلا نبغيو نحسبوا واحد القوه فانني تنكتبها على شكل جداء لعوامل متساويه. يعني هنا عندي ناقص 7 على بويسونس 4 هي ناقص 7 فوا موان 7 فوا موان 7 فوا موان 7 4 فوا.
وبالتالي كنحصلوا على 7 فوا 7 موان 7 موان 7 قلنا دو سيني اوبوزي دو سيني باغي يعني سين بوزيتيف يعني هنا 49 فوا وحتى هنا نفس الشيء عندي 7 فوا 7 و دو سيني باغي راه كنحصل على سيني بوزيتيف يعني حتى هنا 49 وبالتالي كنحصلوا على 200 401 وبالتالي هذا هو الحساب ديالي القوة ديالتي. دابا غادي ندوز للاكزامبل الثالث. هذا هو الاكزامبل الثاني. ندوز دابا للاكزامبل الثالث اللي كيطلبوا منا فيه الكالكول تاع موان 2.7 على بويسونس 4. قلنا دائما غير كيعطيونا قوه تنحاولوا نكتبوها باش نحسبوها. خصنا باش نحسبوا القوه ديالنا خاصنا نكتبوها على شكل جداء لعوامل متساويه. يعني غادي نحصلوا على موان 7 fois moins 2,7 fois moins 2,7 fois moins 2,7. هنايا قلنا هادو دو سيني باغي يعني غنحصل على بوزيتيف وحتى هنا غادي نحصل على بوزيتيف. راه دابا ملي غنضرب هادي في هادي غنحصل على بوزيتيف عاوتاني هادي في بوزيتيف يعني السيفي دو كالكولي 2.7 النتيجه اللي غنحصل عليها غتكون بوزيتيف حيت هادي بوزيتيف وهادي بوزيتيف دو سيني باغي عاوتاني غنحصل على سيني بوزيتيف وبالتالي النتيجه اللي غنحصل عليها غتكون موجبه والنتيجه اللي غنحصل عليها غنديرها في كالكولاتريس غنحصل على 19.68 وهذا هي الريزولطا ديالي ولا الحساب ديالي القوه ديالي ناقص 2.7 على بويسونس 4 و اكسبوزون 4. غادي ندوز لاخر مثال اللي هو ناقص 0.2 على بويسونس 5. قلنا دائما ملي كتكون عندي قوه ولا بغيت الحساب ديالها خاصني نكتبها على شكل عوامل متساويه. هنايا عندي موان 2.2 هاد العوامل غتكون تتعاود عندي في هاد الحاله هاد 5 مرات او 5 فوا يعني نضربهم في بعضياتهم 5 فوا 1 2 3 4 et 5 وبالتالي كنحصل على موان 2 موان 0.2 فوا موان 0.2 كنحصل على بلس 0.04 هادي مع هادي عاوتاني نفس الشيء هادي مع هادي فوا 0.04 فوا عاد هاد الموان وبالتالي كنحصلوا على النتيجه التاليه. هنايا عندي 0.04 فوا 0.04 كنحصلوا على 0.016 فوا موان 0.2. هنايا عندي دو سيني اوبوزي يعني النتيجه ديالي غادي تكون نيجاتيف. وبالتالي هذه هي النتيجه ديالي الحساب القوه موان 0.2 على بويسونس 5. انطلاقا من هاد الريزولطا اللي حصلنا عليهم هادو هما لي ريزولطا اللي حصلنا عليهم من لي زيكزامبل اللي عاد دابا خدمنا. انطلاقا من هاد الريزولطا غنستنتجوا واحد الخاصيه. شنو تلاحظوا هنايا ان هنا عندنا
كلهم لي باز ديالنا، لا باز ديال لا بويسونس ديالي كلهم نيجاتيف. عندي هنا موان 3، عندي هنايا موان 7، عندي هنا موان 2.7 وعندي هنا موان 0.2، يعني كلهم دي نومبر نيجاتيف. وتنشوفوا هنا هاد لي زيكسبوزون خطره كنشوفوهم بير، خطره كنشوفوهم امبير. باغ اكزومبل هنا عندي عدد فردي وهنا عندي عدد زوجي، يعني هنا عندي بير وهنا عندي امبير. شنو كنستنتجو؟ انني الا كانت عندي لا باز نيجاتيف، هادو راه كاملين نيجاتيف، يعني الا كانت عندي لا باز نيجاتيف كان عندي ليكسبوزون امبير كنحصل على نتيجه سالبه. الا كان عندي ليكسبوزون امبير راه كنحصل على نتيجه سالبه. والا كان عندي ليكسبوزون بير يعني زوجي راني كنحصل على نتيجه موجبه. هنا في هذه الحاله عندي ليكسبوزون فردي، يعني كنحصل على نتيجه سالبه. يعني اون جينيرال تكون قوه اساسها سالب. هيا حيت هاد الحالات كاملين عندنا لا باز نيجاتيف كلها تنتمي لأعداد نسبية سالبة، كلها أعداد نسبية سالبة. إلا كانت عندي الأساس سالب، إلا كان عندي الأساس سالب تكون قوة أساسها سالب موجبة. فوقاش تتكون عندي موجبة؟ تتكون موجبة إذا كان أسها زوجيا. يعني تتكون عندي هاد نعاود نأكد، إذا كانت عندي لا باز نيجاتيف، لا باز نيجاتيف وكان عندي ليكسبوزون بير فإنني كنحصل على نتيجة موجبة. تكون قوة أساسها سالب موجبة إلى كالأس ديالها الزوجي، وتكون سالبة إذا كان أسها فردي. يعني دائما فيما تكون عندي واحد القوة وطلبوا مني أنني نحسبها إلا كان الأساس ديالها سالب، باغ اكزومبل ناخد دي زيكزومبل واحد آخرين. كانت عندي -4 على بويسونس ديال 7. بالنسبه للنتيجه اللي غنحصل عليها هنايا باينه اوتوماتيكمون، باينه الكالكول. نحيد مثلا نحيد هنا نخرج الاشاره ديالي وعاد ندير الكالكول ديالي. عاد نديرها هنايا 7 فوا 7 فاكتور، عاد نحسب 4 فوا 4 فوا 4 هذا. ولكن بالنسبه للاشاره راه غنستنتجوها انطلاقا من القاعده اللي عطينا. هنايا عندي لا باز سالبة وعندي الأس امبير، يعني النتيجة اللي غنحصل عليها غتكون نيجاتيف. نعطي اكزومبل آخر. نفترض باغ اكزومبل عندي -5 على بويسونس 8. عاوتاني هنا ملي غنبغي نكالكوليها راني غنحسبها عادي وي فاكتور وغنضرب 5 فوا 5 فوا 5، ولكن الاشاره كي غتكون هنا عندي الأس موجب، يعني غنحصل على اشاره موجبه.